السلام عليكم. اليوم غادي نتعرفوا على برنامج البداية المثالية او the perfect start. هذا البرنامج هذا اللي طورته اوريفلام لجميع اعضاء الجمال، خصوصا اعضاء الجمال الجدد. كما كتعرفوا، 90 يوم الاولى مهمة بزاف لاي عضو جمال جديد باش انه يفهم نظام العمل ويتعرف على الفرصه. فهاد الأداة الرقمية غادي تساعد أعضاء الجمال أنهم يحققوا واحد البداية مثالية، وفعلا هي تجربة رائعة ومفيدة، كنصحكم أنكم كاملين تجربوها. فبمجرد ما كندخلوا الكود ديالنا، اول حاجة كنصادفوها قدامنا هي برنامج البداية المثاليه. كما تبعتوا معايا في اول فيديو، غادي تلقاو مجموعة من الفيديوهات في هذا البرنامج هذا اللي مهمين بزاف، كنصحكم انكم تفرجوا فيهم حتى الاخير وتستافدوا من المعلومات اللي فيهم. donc قبل ما نبدا هذا البرنامج، كنحدد اول حاجة الاهتمام ديالي، سواء بمنتجات تجميل او لا بالفرصه ديال اوريفلام، وكن cocher هذه العلامة الخضراء. كنكمل مع المعلومات اللي كتعطى ليا، كل حاجة كنقراها وكنعطيها الاهتمام ديالها. كنهبط شوية بشويه، وكل معلومة تعطات ليا كنحاول انني نقراها وندرسها، حتى ال PDF اللي كنلقى قدامي لابد انني نحلو باش نشوف المعلومات اللي فيه. هنا ممكن انني نتعرف على برنامج الترحيب، ال VIP، اي حاجه ولا اي معلومة خاصة بالاعضاء الجدد غادي نتعرف عليها من خلال هذا البرنامج هذا. صراحة برنامج مفيد بزاف وفيه معلومات رائعة اللي غادي تفيدكم في المسار ديالكم. كما قلت لكم، برنامج البداية المثالية سهل وعملي، يمكن لكم تزوميو على الكتبة باش تقدروا انكم تشوفوها مزيان وتقراو هاد المعلومات اللي في هاد ال PDF. ومن بعد ملي كتساليو مع هذا، كدوزوا ال PDF اللي من موراه وهكذا. كما كتشوفوا، البرنامج كيمشي معك خطوة بخطوه، وهنايا كيشرح ليا كعضو جمال اشنو هما الخطوات اللي لازم نتبعها، بداية شراء المنتجات واستخدام المنتجات ومشاركة القصة ديالي مع المنتجات مع الناس اللي كنعرف. كل هاد التفاصيل غادي تلقاوها في هاد ال PDF الثاني. من بعد ما كنشارك قصة المنتجات اللي جربت، كنقوم بدعوة الاصدقاء وكنبدا كنبني ال business ديالي مع اوريفلام. وهنا كيجي الدور ديال لائحة 30 اسم اللي مهمة بزاف واللي كي présenter ها ليا البرنامج على هذا الشكل هذا. من بعد ما كنتعرف على هذه المعطيات الاوليه، كن cliquer هنا لتحت وكنبدا البرنامج ديالي. غادي تلقاو فيديوهات مهمة بزاف، ضروري ما تفرجوا فيها وتكملوها حتى الاخير وتستافدوا من المعلومات اللي فيها. مثلا عندنا هذا الفيديو هذا على المنتجات ديال اوريفلام المستوحاة من الطبيعه، مهم بزاف تعرفوا على هاد المعلومات هادو، وعلاش لا تقيدوهم عندكم في l'agenda. العمل ديالنا في اوريفلام كيعتمد على التوصية الشخصيه، بمعنى انني جربت واحد المنتج عجبني، كندير التوصية الشخصية للناس اللي كنعرف، وقصص المنتجات كتبقى شي حاجة مهمة بزاف. donc في هذه المرحلة كنتعرفوا على الطريقة باش نصاوب قصة ديال المنتج ديالي. مثلا اختاريت مجموعة ديال نوفيتش، فنقدر ندير صور قبل وبعد. donc كتلقاو بزاف ديال المعلومات هنا وبزاف ديال النصائح. فاش كنسالي هذه المرحله، كنرجع باش ندوز للمراحل الاخرى، كن cliquer على استكمال النشاط، وكل تدريب دوزتو ال programme كيكافئني وكيهنئني انني ساليت هذاك النشاط باش ندوز للنشاط الموالي. donc هنا كننتقل للنشاط التالي واللي فيه مشاركة قصص ديال المنتجات عن طريق ادوات الاونلاين اللي كلنا كنعرفوهم وكلنا كنخدموا بهم. غادي تلقاو هنايا في التحت واحد ال PDF اللي فيه معلومات مهمة حول مشاركة المنتجات وقصص المنتجات في مواقع التواصل الاجتماعي. غادي تلقاو امثلة زوينه، ضروري تعرفوا عليها. كنحاول نختصر لكم باش ما يكونش الفيديو طويل. فكل نشاط كنساليه كندوز للنشاط الموالي، وطبيعه الحال ال programme تيهنئني على انني ساليت هذاك النشاط الاولاني او الثاني. وفاش كندوز للنشاط الموالي، اكيد كنبدا بواحد الفيديو. دائما هاد الفيديوهات كيف ما قلت مهمين بزاف. فهنا كنتعرف على افضل طريقه باش نبني المشروع ديالي مع اوريفلام ونعرض الفكرة على اكبر عدد ممكن ديال الناس. تقدروا تكتبوا الهدف ديالكم او الحلم اللي كيحفزكم انكم تخدموا هنايا في هذه الخانة وديروا ليه sauvegarder. في هذه الفيديوهات كيف ما قلت كنتعلموا مهارات كبيره، مهارات التواصل، مهارات ادخال اعضاء جدد الفريق ديالنا. وفي هذا ال PDF غادي تتعلموا بزاف ديال المعلومات وغادي تكتسبوا مهارات كبيرة من خلال هذا التدريب هذا. هاد المعلومات والتدريبات يمكن يستافدوا منها جميع اعضاء الجمال، ماشي فقط الناس جداد، لانه معلومات مهمه. حاولت نختصر ما امكن الفيديو باش ما يكونش طويل في ال partage. فاش كنوصلوا لهاد المرحلة كنكونوا سالينا جميع الانشطة ديال البرنامج البداية المثاليه. كن cliquer يو على استكمال النشاط، وهنا كيهنئنا ال système وال programme اننا سالينا ونقدروا ن partager يو هاد الشهادة في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. كنتمنى تستافدوا من برنامج البداية المثالية وتشاركوا معنا الشهادة ديالكم.